شنو هاي؟ حاط لك تسعة بسايبه؟ ولك شنو هاي؟ شنو هسه؟ تمام، احنا افتهمنا عندك سطو، تريد انت تسعة بسايبه. شنو السالفة؟ شنو السالفة؟ اذا احبة المشاهدين الكرام، اليوم احنا مو بالسفينه، بالاعظميه بالسفينه وابقوا. احنا بالاعظميه، الاعظميه يعني تبين هم بها هواي قرعان. يعني الاعظميه هسه مثل الاخ هسه هذا اللي اجى يمشي، ذاك الثالث، يعني الاعظميه هم بها هواي قرعان. حبيبي، شلون استاذ؟ شلون الصحة؟ يا مرحبا. وين متوكل ان شاء الله؟ والله للدوام ان شاء الله. اي يا الله، شنو يا موظف باي دائرة جنابك؟ منتسب بوزارة الداخليه. إي. مركز شرطه الاعظميه. اي ونعم منك. حياك الله. عشان اللي يشوفك يقول شايل رايح ينام مستشفى. لا، ماخذ لك علاقة وغراض. لا، غراض دوام بيئية والبدله وتعرف انت. ها. اي. انت.